سنة. انتي انا وانا بدونك مين انا؟ كل اللي راح من غيرك وكل السنين كانت جراح واليوم افراح وحنين. انت الحياة وانت سنيني كلها، والأمنيات اللي عشتها بعمري لها. يلا نطفي النور، يلا ندخل بقى من جديد. يا سهل عمري كله للفرح والحب عيد. يلا نطفي النور، يلا ندخل بقى من جديد. يا سهل عمري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية في قناتي، قناة منال سليمان، وشعار القناة موني لايف ستايل، ومعاكي منال سليمان. لو انت أول مرة تشوفي القناة، أنا منال سليمان. قناتي فيها كل حاجة تخصك، يعني عناية بالبشرة، عناية بالشعر، عناية بالأسنان، بالأظافر، بالشياكة، بالأناقة، بكل حاجة تخصك كسيدة، بالعناية بزوجك، بأولادك، بحياتك، بفلوجاتك ومشترياتك، بكل حاجة. اهلا بيكي في قناتي. لو انت مشتركه جديده، ولو لسه مشتركتيش انزلي تحت هتلاقي كلمه اشتراك باللون الاحمر، وكمان في علامه الجرس. هتدوسي علامه الجرس، وبعد ما تخلصي الفيديو هتروحي جري على الانستجرام، جري، عارفين جري، هتروحي عليه وتدوسي فولو عليه علشان تشوفي يوميات موني ستايل من كل حاجه بقدمها، بخور، عطور، ميك اب، كل الجديد، كل اليوميات، كل المشتريات هتلاقوها دايما على الانستجرام. بجاوب على اسئلتكم كمان على الخاص في الانستجرام، وتعالي لي كمان على الفيسبوك. ما تنسيش تدوسي على موني ستايل 2019، هتدخلي هناك وهتلاقي كل حاجه من البراند بتاعي. وما تنسيش تخشي كمان على الويب سايت، تعملي اشتراك في الويب سايت عشان تستمتعي بالخصم الجميل اللي هتكون في معرض 26/1 في هيلتون اسكندريه جرين بلازا. اتمنى تكونوا معايا دايما، بتساندوا موني ستايل وبتساندوا القناه، وكمان بتساندوا العيله الكبيره عشان نستفيد ونفيد كل الناس. ودلوقتي يلا بينا على الفيديو ونعرف موضوعنا النهارده هيكون ايه. يلا بينا. فيديو النهارده انتوا طلبتوه مني كتير قوي، وهو العنايه الليليه بالبشره، او مش بس البشره. انت بتعملي ايه كسيده قبل النوم؟ انا عارفه مشغولياتك ومذاكره الولاد وتعبك طول النهار في البيت، او لو انت بتشتغلي وبتطبخي، لكن العنايه الليليه برضو من حب الذات ومن الاهتمام بالذات. وانتوا عارفين ان شعار قناتي او اساس القناه بتاعتي حبي نفسك الناس تحبك. وانتوا عارفين ان حب الذات من العنايه بالذات والنفس. ومش بس العنايه بتكون عنايه بنقول ايه، عنايه شخصيه او عنايه نظافه، لا، العنايه كمان بتكون عنايه بالروح. عمر العنايه بالروح والنفسيه هتيجي من الضغوط. طب انا هفك الضغوط ازاي؟ بان انا هدلع نفسي، مش هستنى حد يدلعني، مش هستنى جوزي لما يدهن لي هو مثلا كريم، او يحط لي يقول لي قومي حطي برفيوم، او يقول لي قومي اعملي حمام كريم لشعرك، او روحي مثلا البسي البيجامه دي او البسي ده. ما تستنيش حد يهتم بيكي، وما تهتميش بنفسك علشان حد. وده مبدأ منال سليمان، الاهتمام بالنفس للنفس، وحب الذات لحب الناس. ودلوقتي هقول لكم ايه الحاجات اللي بستعملها في العناية الليلية بانتظام، لكن انا بغير في كل مرة حاجة. انا هديكي كذا اوبشن، اختاري منه. وما تنسيش البخور. البخور مهم جدا جدا، بس نصيحة، البخور لما تشغليه قبل النوم تكوني فاتحة شباك او حاجة وتسيبيه مكتوم، لان البخور طبعا احنا كعرب او كمسلمين عارفين ان البخور يتحدى او بيزيل الطاقة السلبية من المكان. وبالتالي لو بخرنا جسمنا هنشيل الطاقة السلبية من جسمك، من عقلك، من بالك. لكن خلي بالكم، لان البخور لو اتحط في مكان مكتوم
بيعمل العكس تماما، مش بيشيل الطاقه السلبيه خالص، بالعكس ده بيزود الطاقه السلبيه. انا اول حاجه يمكن ما اتكلمتش عنها قبل كده، انا كنت عملت لكم العنايه الصباحيه، هتلاقي دلوقتي اللينك موجود قدامك. يا ريت بعد ما تشوفي الفيديو ده، او لو ممكن تسيبي الفيديو ده وروحي شوفي الاول العنايه الصباحيه كنت عاملاها ازاي، لما بتقومي من النوم تعملي ايه وتعتني ببشرتك ازاي، وفي نفس الوقت هتدخلي تكملي العنايه المسائيه. انا استعملت الفرشه دي او الجهاز الصغير ده بالحجاره دي، جبتها جديد لما جيت الكويت بعد اجازتي من مصر، ان شاء الله ريفيو عنها، ورخيصه مش غاليه. بتحطي عليها الغسول وتبداي تشغليها. تمام. الغسول بتاعك بيكون زي ما اتفقنا، احنا مش بنستعمل صابون نهائيا، شلنا كلمه صابون من القاموس البشروي هنسميها كده، هنشيل الصابون تماما من حياتنا. حتى في غسل ايدينا نحاول نجيب لوشن، وخصوصا لو كانت بشرتك جافه زي حالاتي تجيبي لوشن لغسيل الايد على حسب ميزانيه بيتك. لو مفيش خلاص نغسل ايدينا بالصابون، لكن بلاش بشرتنا. يبقى دي اول حاجه بستعملها. لو ما عندكيش دي، انا اتكلمت في العنايه الصباحيه عن البلاستيكه الصغيره اللي عامله زي فور يو، او الفرشه العاديه اليدويه اللي شكل دي بس يدويه بنغسل بيها وشنا. بس المهم يكون معاكي اداه سيليكون او فرشه اللي هي بالشعر دي، علشان تعملي غسيل عميق للبشره. ودي اول حاجه، النظافه بالفرشه. ومعاكي الغسول، في كتير من انواع الغسول. انا ما زلت على لاين شيسيدو، ادي واحده اهي خلاص خلصت، والتانيه هبدا استعملها عشان انا بشرتي جافه. بجيب غسول كريمي، هتلاقوا انواع غسول كتير، في سيتافيل، في من فيتشي، في من لاروش، في اعتقد في كمان بايوديرما، في كل الانواع، في كل الصيدليات. روحي للصيدلي وقولي له انا عايزه غسول لبشرتي المختلطه، هيطلع لي غسول سواء سائل او كريمي على حسب نوع بشرتك. يبقى دي تاني حاجه الغسول. تالت حاجه بعد الغسول بستعمل التونر. التونر او بيسموه في شيسيدو اللي هو السوفتنر. السوفتنر، كلمه سوفتنر جايه من السوفت. بعد ما بتنضفي بشرتك بتفتح المسام وبتبقى جافه السنه من الصابون او من المواد اللي انت غسلتي بيها بشرتك. بعمل ايه في السوفتنر ده؟ بيخليها سوفت طريه، بيشربها حاجه للمسامات اللي اتفتحت دي علشان تبدا تستعد لاستقبال الحاجه اللي بعديها وهو السيرم، وبعديها الكريم. يبقى انا هستعمل التونر بعد التنظيف العميق، وما بنشفش بشرتي بفوطه خشنه او بفوطه كل الناس بتستعملها. فوطه صغيره هتستعمليها وتطبطبي بيها على بشرتك علشان ما تدعكيش كده او تنشفي بقوه، يا اما سيبي بشرتك زي ما هي عليها الميه وسيبيها تنشف لوحدها، رشي عليها شويه ميه ورد وسيبيها، لكن ما تنشفيش وتدعكي بشرتك، وده غلط للترهلات والمسامات والحبوب وحاجات كتير. تونر على طول بستعمل السيرم، ما زلت بستعمل، كنت الاول بستعمل سيرم من شيسيدو، ودلوقتي حولت لإيتوز هاوس اللي هو موستيفول ايسنس، وده السيرم اللي بيتحط بعد التونر او السوفتنر. السيرم مهم جدا يا بنات. على فكره انت ممكن تستغني عن التونر، يعني ممكن تعملي سكيب لو بشرتك حاسه انها بتتنضف كويس ولسه انت صغيره وما عندكيش خطوط وما فيش تجاعيد وبشرتك مش جافه او دهنيه جدا كده. خلينا في الوسط. لو انت واثقه من المنظف بتاعك او الغسول، اعملي سكيب للخطوه دي لو عشان مادياتك ولو معكيش فلوس تشتري التونر، لكن ما تستغنيش عن السيرم، ما تستغنيش عن السيرم. بعد ما تحطي السيرم على طول بتعملي زي مساج لبشرتك من تحت لفوق، بتشدي بيه البشره على عينيكي، بتعملي مساج كده وترفعيها لفوق. عايزاكي بقى نخش على جزء الريلاكسيشن قبل النوم. قبل النوم حطيت الشمعه، حطيت بخور في الغرفه، ودخلت خدت الشاور بتاعي ونضفت الميك اب وشلت الميك اب، شلت الرموش بتاعتي. لو مش حاطه ميك اب برده بنضف بشرتي. بتوضى الوضوء اللي هو قبل النوم، الوضوء ده اوريدي بيعمل لك ريلاكسيشن. بعد كده حطيت السيرم واستنى شويه، ما اروحش على طول على الخطوه اللي بعديها. بستنى بعد السيرم. لو انت بتقري قران، لو انت بتصلي العشاء، لو ما عندكيش الاثنين دول، هتقعدي تهدي كده شويه مع السيرم وتبداي تعملي سيركل موشن او بطريقه دائريه من الجفن من جوه لبره على الحاجب، من جوه لبره، بتشدي بشرتك وتهدي نفسك خالص. انا بستعمل من الجهاز دوت في مساج، بحط معاه شويه ميه ورد وابدا اعمل مساج لبشرتي قبل النوم، بيعمل لي ريلاكسيشن. بس
للامانه انا مش بعمل كل يوم، لاني ساعات ببقى كسلانه زي اي واحده وبتعب من يعني ببقى يا دوب بغسل وشي واحط السيرم والتونر وخلاص على كده والكريم. حطي المرطب بتاعك يا اما اويل يا اما كريم. الكريم هيكون كريم للنايت مش كريم نهاري. كريم النايت او كريم الليل بيكون اتقل، بيكون مفهوش SPF بتاع الشمس، بيكون مركز اكتر على بشرتك. فلما تيجي تستعملي الكريم او المرطب ايا كان المرطب زي ما قلت لكم، هستعمل اويل يبقى اويل، هستعمل النهارده كريم يبقى كريم، ويكون كريم تقيل ليلي وخصوصا في الشتاء. انا عندي كذا حاجه، 3 انواع ان شاء الله هقول لكم احسن واحد هيكون ايه، لكن انا دلوقتي بقول لكم تعملوا ايه. انا بستعمل من بودي شوب اويلز اوف لايف، اسمه كده اويلز اوف لايف. الزيت ده حلو قوي، بيقلل من كثره التجاعيد لكن مش بيمنع التجاعيد. يعني انت لو عندك تجاعيد بيحكمها ما تزيدش. مفيش حاجه يا جماعه بتعالج التجاعيد او الخطوط. محدش يكتب لي في كومنت لو سمحتي انا عندي خطوط وعندي تجاعيد او عندي خطوط تحت العين اطلعها ازاي. مفيش خطوط بتروح، ولو رحتي لاي دكتور جلديه قال لك لا انا هكتب لك علاج عشان يضيعه بيضحك عليكي. الخطوط خلاص اتحطت على البشره. احنا بنعمل كل ده ليه يا منال؟ احنا بنعمل ده عشان نقللها ونخليها ثابته في مكانها ما تزيدش. ده بودي شوب، انا مش فاكره يا جماعه اسعاره بس ده غالي. الباي اويل انا بستعمله عشان اعمل عنه ريفيو. انا ما استعملتوش غير مرتين، لكن لحد دلوقتي مش قادره اكون فكره عنه. هقول لكم بالظبط. اتكلمت قبل كده عن زيت الجوجوبا، تقدري تجيبيه من المحل الصيني او المحل الياباني، على فكره موجود منه في اسكندريه، موجود منه المكان اسمه مونسون، هتلاقي زيت الجوجوبا هناك. لو ما لقيتيهوش هتجيبيه من العطار، الموضوع مش صعب خالص. انا هنا جايباه او جبته مره من مونسون ومره جبته من بيت الصابون اللبناني. ده زيت الجوجوبا برضو من الحاجات الكويسه جدا للبشره، للشعر، للضوافر، لكل حاجه. دول الاويل لو انا هحط اويل بعد السيرم. طيب انا حطيت اويل، لو انا ما عنديش الاويل هستعمل كريم. ايه انواع الكريم الكويسه؟ بصوا هم اكتر حاجه استعملتهم الكيو في ده بتاع النايت، جبته لنايت خاص بيه، ده كريم. او الكيو في الكريم ده فظيع جدا وده خاص بجميع انواع البشره، وهذا كذلك ده الكيو في. طيب لو انا بقى عايزه حاجه طبيه من طبيب ديرماتولوجي او طبيب جلديه. طبيب الجلديه كان كاتب لي من لاروش حاجه اسمها ريدرميك ار، والتاني اسمه ريدرميك ار بالليل. ورجع تاني قال لي انت ممكن تخلطي نقطه ونقطه وتحطيهم على بشرتك. في فيتامين سي بيقلل التجاعيد، بيشد البشره، بيفتح تحت العين. انا هكتب لكم ده لان كتير سالوني ايه الحاجه اللي بتفتح تحت العين او تفتح بشرتي وتوحد البشره. بس لاروش ده يا جماعه غالي، ده كريم طبي مش كريم تجميلي. ما تحطي دول حطي بعديهم الكريم. واخر حاجه بننساها، الشفايف والعينين. يا جماعه لازم تخصصي كريم لعينيكي. محدش يقول لي ما انا بحط كريم للبشره، لا، عينيكي غير بشرتك، تحت عينيكي وجفنك غير بشرتك. تحت العين وفوق العين طبعا الجلد خفيف شفاف رقيق، كريمه غير الكريم بتاعه. واكتر مكان بيتاثر بالشمس، اكتر مكان بنحط فيه ميك اب، اكتر مكان بندعكه قوي واحنا بنشيل الميك اب هو العين وحوالين العين. الميك اب الهاي كوبي بيسود تحت العين، الميك اب الهاي كوبي بيزود التجاعيد، الميك اب الهاي كوبي بيبوظ البشره. خلي بالكم يا جماعه، الميك اب الصيني اتس اوكي ارحم من الهاي كوبي، اتفقنا؟ ويمكن ميار اتكلمت في الموضوع ده يا جماعه، وانا بحييها جدا ان ميار او ميك اب باي ميار دايما بتقول النقطه دي، انك ما تستعمليش هاي كوبي. او يمكن سما شحاته قالت نفس الكلام، من الناس اليوتيوبر اللي بحبهم جدا وبتعلم منهم فعلا، اتكلموا على انك ما تستعمليش منتجات هاي كوبي، وممكن تستعملي منتج صيني. بستعمل شيسيدو، بوتس فيها كريم عين، لاروش فيها كريم عين، فيتشي فيها كريم عين، بايوديرما، كل انواع اللي انا قلتها دي هتلاقي فيها كريم عين. روحي للصيدلي وقولي له عايزه كريم عين. حاجه تانية اللي بتتنسي الشفايف. تقولي ما انا حطيت خلاص كريم وعملت بيه كده، لا، الشفايف غير البشره كلها. تستعملي اي زبده كاكاو، اوكي.
ليب بالم. ليب بالم لازم تستعمليها. انا عندي كنت واحده عندي نوع اعتقد ده انا شفته على فكره على امازون. انا كنت بصراحه جايباه من تايلاند. لما كنت في تايلاند قالوا لي عليه ان هو حلو جدا للشفايف وللضوافر، ومعرفش هجيبه تاني ازاي، اعتقد في الاونلاين. او خلي البساط احمد يا موني، انت قاعده تقولي لنا تايلاند ومش تايلاند يا ستي، عرفنا انك رحتي تايلاند، شوف لنا حاجه على قد الحال. ماشي يا عم اتفقنا. عندنا بودي شوب، عندنا هيمالايا، ماشي يا عم متفقين كده. اي زبده كاكاو تحطيه على شفايفك قبل النوم ضروري. اخر حاجه ما تنسيهاش جسمك، انا بعطره بعمله ريلاكس بالزيت، ما زلت لسه بحبه، باث اند بودي وركس. هو بصوا خلص ربعه لانه خفيف على فكره. بحطه بعد الحمام وجسمك مبلول قبل ما تنشفيه. ريلاكس ريلاكس ريلاكس. بقالي 5 مرات مثلا بحطه، بحس الدنيا كده حلوه جميله، مش قادره اقول لكم قد ايه. ودلوقتي هنروح على عملي ونشوف هنعمل ايه في تنظيف البشره في الحمام. اتفضلوا معايا. هنغسل بشرتنا وهنحط الحاجات الكتير اللي قلناها دي، ويا رب الفيديو يعجبكم. يلا بينا على الحمام. بعد كده هحط السيرم. بعد السيرم هحط الكريمات سي وار بتاع لا روش بوسيه. قلنا لو ما عندكيش خطوط، ما عندكيش تجاعيد، ما عندكيش مسام، ما فيش داعي للخطوه دي. بعد كده انا بحط كريم اويل اوف لايف من بودي شوب. مسكرة الارجان على حواجبي، او السيرم بتاع اوتيد هاوس. كريم العين. بعد كده الليب بالم. كده اكون خلصت الفيديو بتاعي، ويا رب يكون الفيديو عجبكم والعنايه المسائيه الليليه الريلاكسينيه عجبتكم، ويا رب تكون موني ستايل وفت وكفت. ولو انتوا عايزين اي سؤال اكتبوا لي تحت، ولو الحاجات اللي جربتوها واللي موجوده عايزين تسالوا عليها بالظبط هحاول اكتبها لكم كلها في الديسكريبشن بوكس او في صندوق الوصف. واشوفكم على خير. استنوا، رايحين فين؟ هتقفلي الفيديو وتروحي فين؟ هنروح جري على الانستجرام نعمل فولو، وفي الاخر هاخد كلمه الشير او سهم الشير، هروح على طول اشير الفيديو ده لكل اصحابي على الفيسبوك على الواتساب، علشان كل الناس تشوف موني ستايل وتشوف نصايح موني ستايل. وما تنسيش تعملي لي كمان اشتراك لو ما عملتيش. وبحبكم قوي واشوفكم المره الجايه. باي باي.